قربان توكيتشي غرتي أمريكا خنوان أما الدنيا قول جلولالت أما غرتي دبيك سعودي غرتي خيو غرتي ورقا ملي قدنبان صلاة خنا ديسو ديسي صلاة قديسنو قرآن خنا سلا كتابة شوف درو دبرسنا قرآن خنا كتابة شوف درو دبرسنا سلا ولكن كتابة شوف درو دبرسنا جرا قرآن لا قرآن نبرتي خقويا جمتا كرامو صومنا خيس قفا كرامو شانتا رخيني غرتي درس قبا قورو كتاب نسانته إذن كتاب ني أسو غرتي نبرت قدري قباتي كنز عظيم خزنا أجايبا خغرتي نمني واللاله رزقي أجايبا تغرتي قرآن غيزة جرتو تنمني واللاله فرمات أجايبا خنمني غرتي قرآن غيزة جرو خنمني غرتي كجرو واللاله قاف رسول صلوات ربي السلام عليه قريش قولوا لا إله إلا الله تفلحوا جن لا إله إلا الله جاء نمي الكويتني قولوا لا إله إلا الله تفلحوا نبي الكويتني لا إله إلا الله جاء ماذا قالوا ما الجانين كما أخبر الحق وكربي سبحانه وتعالى قرآن غيسا نويمت أجال آلية إلها واحدا سبو ربي دلا غرتي ربي دبس دي في جاتم خنا غرتي ربي تقود دي بسانونجا شوف كتفاهم لا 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 إله إلا الله سرت فاهما سرت وبدن كفار قريش يعرفون نبيغا ما نايسي سر بيغا ولكن تدلغني تندلين قولوا لا إله إلا الله إناني أجعل عالية إلها واحدا إن هذا لشيء أجاب جان وما جايبالتون ربي دلا خنا غرتي تقود ديبي سانونجا محمد رسول بان صلوات ربي السلام عليه وهكذا إذا راحة النفس وطمأنينة أتجمعوا نتي أركتون خران أتجمعوا تي أركتون كرات تويدا قبته قف تويدا يو قبته قف أجرته جمعوا أركت تفريج للكربات توهيني إنكي خيسا سباس أركو خيسا سباس توهيني جو بدون التوحيد عالم نخني بدا أكما بدو جروحانت أكما عالم نلاقم جروحانت سيقالي أكس لا لما قرتي لفتي كتجرتو الدنيا نكتجرتو لان قربان تو كتشي قرتي أمريكا خنوان أما الدنيا قول جرولالت بل أمريكا اللي جاب صوفتا كوان أمريكا نركسات جابو ديم توتي لا بدون شك أما نمنما قرتي أما قرتي دبيك سعودي قرتي خيو قرتي ورقا ملي قدنبان سيقالي آيدي تيقا بطي قرتي ورقا تيقا بطي خيشتي ملي خندمنين مي ورقا بيت انجرتو يتي سرافاني سدربن وانا كسي سنتا ودي ما فكاتا خراب يغرتي فرنجي خنايچو سيغله وانا دوهما نمتچي غرتي سري نيغيار راباسو ومفرمو لا لد يفسدون الارض ولو كان فيهما آلية إلا الله لفسدتها يا ربي سبحانه وتعالى أصغرتي ولو كان أصوتي فيهما في الأرض وفي السماء آلية إلا الله أصغرتي ربي ملي ربي برا أصوجراتي ربي توكيش ملي سلالفتني بدي بيتك برزدانتي لمن بلج توكما واجوا فرمي خناس غودي أكما فدتي وام فدلاك يلا وني ديمقراطي جان انجرتو اباغيا
ديمقراطي وني جامان جرتو وصلا مرمته أما سيقاله وني قرتي ديمقراطي جان جرتو وهكذا. إذا تناف التوحيد تفريج للكربات توهيني فرماتا قرتي چينكي ركو المناماتي فرماتا توهيني توكچو ما ربدي قبلچون المنام ركو المناماتي فرماتا بدون شك. الروري ربي توكچا قبرو دوغان أفاني لا إله إلا الله جيدي سيمي تبليسو أفاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله في البيت وفي السوق قال دكانا خيدت منا خيدت علت بكديمتت لا إلا أنت لو قبت قال لا إلا أنت كيود لو قبت لا إلا تدليدا واني سنجت تقولوا جرة والله إلا نجت قال تناف التوحيد تفريج للكربات توهيني توكيشوم ما ربي قرتي إسا توكيشوم سن تفريج فرمات للكربات تنكي الدورة. فالتوحيد الخالص وسبب الأعظم لتفريجها في الدنيا والآخرة. الدنيا تس آخرة تس خفرمات قرتي توكيشوم ما ربي توكيشو قبرو قف بل دنيا تنتي قرتي قمبتشون أركتو يوزا توكيشان قبرين دنيا تنرت قمبتشون أركتو بو استريس رانجي أمباتو يادر رانجي أمباتو akka feete yoo taate waan si dhufe cufa rabbumaa fide jetta. yaa rabbi siif fidee narraa baasi narraa oofi waan kana ka yaada si gallakkisu ka waan cufa godhu huwa Allah rabbi subhaanahu wa ta'ala ka gammachuu onnee tee keessa na quusisa. تناف قصة يونس على نبينا الصلاة والسلام من الأدلة على ذلك. إسان نبي الله يونس بن متى لا تفضلوني على يونس بن متى. يونس بن متى رانا نجالش سنا نبي الله يونس بن متى لفقرتي إراقتنا به جاني نبي أجايباتي ورقري لكي لفإراقي متي بكبراتي دوبا ربي سبحانه وتعالى تورا نما هدو تغرتي ديم داوا غودي جي نبي يسا غودي امتا ساخنا داوا تغودي امني غرتي ديده دينانا امتا كنا خنا خيسان تا جي خي خرا بهارا غرتي چي ديگجي ديمو ورا دوني تكوركت ورا دوني غرتي ني دابنيف ني يابتي دوبا أنبيان تندو آسو خنا تولتي أفان سانيني مياوا حسوني سانيني مياوا دبين سانيني ميويتي أكمله ودوما ديماني أبو نمني توكو ترفيدا نما توكو غرتيني دربي نفرا يوغان دونين تون أمتا قوتو تغرتي فيت غرغلتين نجوفا فيت ورا توكو دربينا إتاباسا نبي الله يونس بن متى هاسوان أمتا غمچيسي كانت تغرتي غمچيسا ديم إتاكي زي باسن نبي الله يونس را غرتي بات أبو خوني خراس نو غباب سنجرا هاسوني سالني مياوا مي نما برا لما دو إتاباسا إذا باسن لما دا اسم ربات أو ماس برخوتا صدفا ربات فوراني دربان ويتربي سبحانه وتعالى وذنون إذ ذهب مغاضبا دلني ويتديم أمة ساخيسا فظن أن لن نقدر عليه أي أن لن نضيق عليه أن لن نقدر عليه سرت غدن دين يوسه كسيمتي فظن نسي أن لن نقدر عليه أن لن نضيق عليه ستخ ركف نسين قيسر ركف نسين نبي الله يونس أن لن نضيق عليه
فنادى في الظلمات دوبا قرتي فناداني للبي في الظلمات ويتفودني دربا شارك ودي قدان قرتي قافان قدسان قرتي مي قدا قرتي كذي دوني لفت دربوسن فودا لكمس بماذا نادى مالي للبي قرتي قرا قرطمي خيسا بما استغاث تمسى أجائبة قرأ لال دكنا سدي خيسا دكنا الكني دكنا بهارا دكنا قرا قرطمي دكنا السدي يجو فنادى في الظلمات ظلمات جمي فنادى للبي في الظلمات بماذا نادى مالين قرتي يا ربي يا ربي يا ربي مالين جي بما استغاث مالين للبي قرتي بكلمة التوحيد كلمات توحيدات مالجي فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين شوف لا يا إخواني فنادى للبي في الظلمات دكنا سدي غيزة أن لا إله إلا أنت ربي قرتيه انجروا سمالي لا إله أي لا معبود بحق إلا أنت سمالي ربنا كان قبر منجر سبحانك قل قلويت يا ربي إني كنت من الظالمين إني أني قرتي كنت نينت من الظالمين أنا إثميد يا ربي أنا بديد لك من أمنكنا جوجرا ويتربي سبحانه وتعالى دنيا نوش أفسي نوكني قيا خيسا ويت دنيا تنجتنا تمام سيسي الله يا ربي قرتي نيم بيخا بكان قرتي تكابا مي بكان تدو مي نيم بيخا يا ربي تنديب ولما دنا كن دنيا دن خجيه في غنوف نجرا وان بليس اما دنيا ساتنا وانا دات تقول اما نما شركي ترغرغار اما يفيف شركي تقول اما قرتي زنا دام بليس اما وانا دات تقول قرتي دنيا ربي سبحانه وتعالى تخنتن دنيا ربي نتخنتنا بكنتان باس قاقودي أركافودي دوام بس أكا قرتي لعلهم يتدرعون جيب ربي سبحانه وتعالى أكا قرتي كما ربي جيب يعنيف دو نبي الله يونس بن متى قرا قرطمي خيسا لا إله إلا أنت لا إله لا معبود بحق إلا أنت ربنا كان قبر منجر سمالي سبحانك إني كنت من الظالمين سبحانك قل قلويت إني أني كنت ننت من الظالمين أنا إثمي يا ربي ماذا كانت نتيجة بوا مال تاتري ويتقرتي نبي الله يونس بن متان قرا قرطمي خيسا كان للبيه يا ربي خي يسمالي خاكان قبر منجرو أنا تقرتي إفمي دي بدين تيجا بليسان تيجا جو بوا مال تاتري فماذا كانت النتيجة فاستجبنا له يا ربي سبحانه وتعالى سبحان الله فاستجبنا له نأوان نف فاستجبنا له شوف الاستجابة فاستجبنا له إسافا واني إذن توحيدي چون تبامتي يا ربي توقيتش يا توقيتش جنانتي خلاص أمتو خيسا جرتو الراسي باس ربين چنكي خيسا جرتو الراسي باس ربين ركواتي خيسا جرتو الراسي باس ربين يادو إني يادوي قوت ملالتي نبي الله يونس بن متى مئة سيها اللياك إلي سيني وان شوفي الرانفتي إيقا أوري خي الرانفتي إلمان كي الرانفتي جارتي الرانفتي واجوف الرانفتي ألا نمان بها هل يومتنا خي سانين بها نما ركوستي قرتي و سيري قبا جرو هميك سلا أوري خي بلينا ميكا فودتاني فود أبيتو مغرتي أم فيان نار كده فيان نادي بيتي جابر بر سيري قبا كس جابر فسألوا من كانوا ينتقون ميكا ما هم ترفي قدا ورامم ميكا قرتي سيري تنو قبا ركوستي مي دوري دنيا أتي بلينا را دولار بلينا كودان كوشن أكنا قبدا
fayyaantu silaa sii deebitee maallaqa san fudhatanii fayyaa sii deebisanii kamirra feeta maallaqaa fi fayyaa san walaa maallaqa fudhatanii an fayyaan silaa naa dhuftee ja kaafaan saatiin gartee duniyaan tiyyatun cufti gartee fuudhamtee fayyumatana silaa naa deebite fayyaantu silaa naa deebite kajoo hedduu ولكن ربي وجه أسوني بيغا بيغو الرقودان كين ويواتا وان براملي ربي وجه أسون بين وان دلين خيس ربي وجه أسون بين يورك كن ربي وجه أسون بين يورك كن نغرتي غند كفري تيين يورك كن نغرتي وان برا غرتي جلفين عادة باطلة يورك كن نغرتي وربرا يامن ركون تينيتنا يجو لكن نبي الله يونس بن متى قراتي درسي أجايبا نبرسيس درسي أدى يورك الترب مخيسا غرتي إستي يدى سنبرسيس فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وهكذا نمني يو كانت تغرتي ويتركت ربي سا غم ربي سا ديبي يا ربي بيخ بكان الرادو مي بيخ نابل ليس جئين نبي الله يونس بن متى فاستجبنا له جرب سبحانه وتعالى ونجيناه من الغم شوف الغم يادو سنرانا جيسا قولي الغم لا لدو رب ليس يادا غرتي ورجالي مستقبلا يا دعنا يا رب يرار لبونا سدفتير إن قوتا ميجواتك إيجا فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين شوف آية لا شوف كتير أمتلا وكذلك كست ننجي المؤمنين مؤمن توتال لك سنة يقول نبي الله يونس قفامتي نما مؤمنا خكنا الركتل وكذلك ننجي المؤمنين قافا إني نتل اللبته مؤمنين جلا مؤمنين وردوا ربي تيامني دوران أرك ربي بلا خايته صلاة إيمانك أبو أدبك أبو ناموسك أبو يورا كوني تدفت يا توقيتش يا ربي خيا جنان نجابه وكذلك ننجي المؤمنين جي ربي سبحانه وتعالى وكذلك ننجي المسلمين الجنة المؤمنين ورا إيمانك أبو ورا صلاة ورا عبادات أبو ورا قرتي خرا ربي قرتي جلديم إيجا درجة مؤمناتهم قرتي درجة جبدو إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات جيب الرب سبحانه وتعالى تقول لك تركوا الدبر نمنخن جرخين إذا النبي الله يونس بن متى حديث خنا قرتي حديث صحيح وانجي رسول صلوات ربي وسلامه عليه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم دعوة أخي ذنون دعائن وبليسي يغرتي يونس بن متى قرته ما دعا بها مكروب ركتان تقيود أبو قبض دبليس دعائي تنقبض ركتان تقيو غرتي دعائي تنقودته إلا فرج الله كربه رقوصا كيسا باس ربين يو دعائي تنقودته دعائي تم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سيف قد سموت يا خيزتي قاف الرقو فيتي خيسا يوسنت إنكي فيتي خيسا يوسنت دعايتنا نمني جي ما دعا بها مكروب ما دعا بها إن كانت تقرتي بها يزيدنا مكروب ركتان إلا فرج الله كربه رقوصا كيسا باسا ربي سبحانه وتعالى دي سيئات لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين تنان كردو رواه إمام أحمد في المسند إمام أحمد مسند ساخدة ديس والحاكم في مستدركه وقال الشيخ أحمد شاكر وانجي رحمه الله في مسند إمام أحمد كيست إسناده صحيح وقد ذكره العلامة الألباني رحمه الله صحيح الكلام الطيب كيستي
إمام الألباني وانجي حديث نقصية باب ما يقال عند الكرب والهم والحزن باب تقول إمام الألباني وانجي باب ما يقال بلبلتنا ويتقسين وما يقال وانجام عند الكرب ويتجنكي والهم والحزن ياد فولا درا ياد جناس الدفو سيقله ياد فولا درا مستقبل خياد وجر خو يفهم درا ياد وجر أبر خجنا يفبودا ياد قرته وان جنا قرته جنا دفو وان دبره في اللي قرته خياد وجر أو سلام قافز كنا قربان سلام قافز كستو بعد أديرو يام فولا درا أديرو كمينتا مارين كي يكمتا جي ياد دلخنا الرافو دغرت رب سبحانه وتعالى حديث سياتي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أبدو سيف قد ركو خي سيو سنتي دعايتنا قرد تناف ما دعا بها مكروب إلا فرج الله كربه يا رسولي صلوات ربي السلام عليه ما دعا به مكروب جي إن كدا تغرتي ركتان خأكار ركو خي سجر تقول غافا مري غافا أتغرتي إيمانا قبط مؤمنة سيقال وكذلك ننجي المؤمنين قد لك سنغا آية وكذلك ننجي المؤمنين أمبردو بأجائبات بر مؤمني ورى أكبي ورى صلاة شنن مسجد الصلاة ورى صلاة شنن ساقرتي جزي الصلاة ورى وار ربين حرام جي حرامي بخير رافقات حلال جئينيات خاجج ربي قد وهذا مؤمن دبرتيس إيراس وكذلك ننجي المؤمنين نكسي كمؤمنا تين نجا قدا لا قد انت اللي دبي قرتي قد لكسيني تناف دعايتنا نمني خدته ربي سبحانه وتعالى فرمات قرتي قداف جاء رسول الله صلوات ربي السلام عليه تناف لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين قد لكسين أبدو سيف قد إذن التوحيد توهيني فرمات المناماتف توهيني فرمات المناماتف فرمات بربادا إنكيرا بلو بوفيتا فتمسك بالتوحيد توحيد قبل ربي توكيش قبل إيسا قوفا قبل إيسي سجنا وان بران قبلين إيسي شركي قرتي إيسي سهري قندخ إيسا وان نمقو تنكنا ديسا ديرو اتركوا صلاة ديسو شركي ترك الصلاة من الشرك صلاة ديسو شركي حي مالتا ديو صلاة ديسو بدون شك شركي لا ديفتي سقبرو جبدون قرتي بعد الشهادتين صلاة ديفنان أنت مشركة يجوت أنت مشرك مالجي ربي سبحانه وتعالى منيبين إليه واتقوه جي منيبين إليه واتقوه سورة الروم وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين أين يجي أو ربي جي سبحانه وتعالى منيبين إليه واتقوه جي راجعين إليه واتقوه ربي سدادا وأقيموا الصلاة صلاة دابا مو صلاة ولا تكونوا من المشركين إذا تركت الصلاة صلاة يودي أنت مشركات مشرك ترك الصلاة لا لدو وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين يا رب سبحانه وتعالى صلاة دابا صلاة ولا تكونوا انتهينا من المشركين إذن تارك الصلاة نمني تار صلاة قرتي سي أو مشرك كافر وهكذا إذن أمة قرتي أمة صلاة تجا أمة عبادة تجا إيرو بل حتى المشركين يعلمون أن في التوحيد تفريج مشرك العرب نبيغن توحيد نفرمات كقب مشرك العرب دقيفة دمه بل حتى المشركين يعلمون أن في التوحيد تفريجا للكربات توحيد نجنكي خيسا كان مباسو مشرك العرب يفهمون نبيغن
قال الله تعالى ربنا قلتي مالجي فإذا ركبوا في الفلك لقيفر بجلوت آياتها فإذا ركبوا ويتيابة في الفلك دوني ويتيابة دعوا الله ربي نغلة مخلصين له الدين مخلصين كل ليسني له ربي فالدين دين قال ويتدنبلين جمانا دفتيلا دوني تنكنا سوفتي خلاص على خمني بركنا بود دنبلين قدونتون دوني غرغدو تفيت مركبه غدا كنا بو كوچيفتي ويتدوبا غرتيا كنا يسانغو غوتي سان سوفتي ها دعوا الله مخلصين يا توكيتشا الله مرام شيخ حسيني في ولا شيخ عبد القادر الجيلاني في ولا مالي في ولا مالي سيغله توكو يامتن توكو اللات والعزى في مالي في توكو نجربا ولا يسو في مالي نجرتو سيغله يا توكيتشا جامبر يو ارنغينو غوتي لفنو غبوفت سيغله يو ارنغينو غوتي جان دوني غباكنا يعني بك سيغله خيران كيزي فرين نيچي تجان وتالي غرتي شيخا دعاي غدا مخيران فرين نيچي تي رب نو اباسو دوما خينيا دومني لا دوبا فلما نجاهم الى البر ويتربي النجي إنسان قولي لفقبوان إذا هم يشركون ويتمسان شرك سينا ملال أمتا ويتركت ربي دوك تشيادته ويتبلو مو لا تافي أزاي أمته أين مشرك العرب خين يكونو مشركين زمان خين ياو ولا ويتور ويتركوتس ولا ويتبلوتس ويتركتس ويتبلوتس سيقول سنم مسايا أمد سبحان الله سبحان الله إذا مشرك العرب كزمان رسولاته إر فهامه إر هبته توحيده اتدلقوا يدمله اتيامنوا يدمله يقول محمد بن عبد الوهاب وانجي رحمه الله في القواعد الأربعة كتاب سا قواعد الأربعة سنرت وانجي أن مشركي زماننا جي مشركني زمان خينيا أغلظ شركا من الأولين مشركني زمان خينيا إرهما داجي شركت إربدان مشرك زمان خينيا جروت الربدا داجي محمد بن عبد الوهاب رحمه الله أن مشركي زماننا أغلظ شركا شركة الرحمة الربدا من الأولين وردرا ورد زمن رسول الله صلوات ربي السلام عليه لأن الأولين جي مالف مشركني زمن دراسا زمن رسول الله صلوات ربي السلام عليه يشركون في الرخاء ويتبلوا دا ربك انديسا ويتقبين يقبن ويتبلوا دا ربك انديسا ويخلصون في الشدة ويتركتن مو ويا توكي تجان ويتركتن يا توكي تجان إسان باس ربين ومشرك زماننا أغلظ شركا شرك إنساني الدوام تزو مشرك زمان خينيا من المشركين الأولين ووجه ذلك جان أن الأولين كانوا يشركون في الرخاء وأما مشرك زماننا مشركني زمان خينيا فشركهم دائما في الرخاء والشدة سبحان الله مشركني زمان خينيا شركي نساني دائما في الرخاء والشدة ويتبلوا في ويتبلوا ويتركودس لا تافي أزا في السنة يا أمد غاف بلودس الرجي ريتين يوم جا غاف ركتس الرجي ريتين يوم جا وهكذا كسبنا فكين يوسي غلكس فكين يوسي غلكس غاف ركتس الرجي ريتين جا غاف بلودس الرجي ريتين يا الرجي أسين نوجي تكما خينيا أسين نوجي وهكذا يقول لك tuwanni birana mtoko wa wanu ngonu toku ma khenya asinuge toku ma khenya angon we sinwar ka khay wa kada kasinja idan ma la taqul qawmi takka ya rabbi namana ge yanu rakhayin jain namanu tifene malen to warajo rakhayda wa hakada sigale duniyata nagarte namni demun rabbi bar subhanahu wa ta'ala rabbi bar gandakhana abalutu dawaf
ganda kanammoo abaluu dawaaf biyya tana abaluu dawaafi rabbi beeka si beeka sigale si beeka hin beeytu ati akkas irreen tanya rabbii tokkicha qofa irree jechuun al-izzaa jabeenya jechuu bara al-izzatu lillahi ولرسوله وللمؤمنين سيقال إزة جبيني إلا ربي يفتي ولرسوله يرقما ساد يفتي وللمؤمنين التياني مؤمن توتا يفتي إزة جبيني يجو أبا إرّي برباد دا جبيني برباد دا قبردو كتاب ربي قبردو تويدا قبردو ربي دوكج قبردو أنبياء قرتي رسولا صلوات ربي السلام عليه يجي رسولا قل وهكذا إذا تناف ربي سبحانه وتعالى أبا في الرخايا أبا في الرخايا بيتكرر أبا في الرخايا ودوة تقرتي خنفلتوتي خبرا في الرخايا ربي من تامت الله مال في الدا سنجا آني برابلون في لا انجروا قال تفسيرا نيقل الله إن شاء الله نيقل سبتي وخالدا را تكوني قال الله ورب جبين الله أكسي تنافو جرخينيا يرو هدو قرآن قرآن خنا لفظي قرا قرآن خنا تفسير بردا قد تنتين وداف تفسير ديركاما واجب تفسير يوم بين ركو حري ديما في أتي ديم تتاتا قرآن خنا خيسا وانجو تفسير روان النجو أفلا يتدبرون القرآن جي ربي سبحانه وتعالى سيقال أفلا يتدبرون القرآن سقرآن خنا ما قد انتنتل إذن نمني قرتي ما نام بيني مال تلتلا مال تنتلا نمني قرتي ورقاتك فولتك قرتي قرآن تنتلا قال لا قرأوا ترج على بيخ رغوتي أفتسن واتك تناف نمني قرتي ولا تقربوا الزنا ني أقراني قرانا زنا قونا ويل للمطففين ني قرانا مقالا خيسا غبايا يرف أما سيغري لا دبين بردبين تفسير برجو دبي خطر بيكا دبي جايباتي سيغري قرآن خيسا ويل للمطففين جي ربي سبحانه وتعالى ويل لقجان نميت للمطففين ورقرتي غبايا نما يرسو ورا خبايا يرس ورا قرتي ميزان يرس في شوف جلالك ورا وان سفروا يرس ورا كلام يرس هاسو غيزت اللي ميزان نيجن قال وهكذا يا جرخي إذا تناف ويل للمطففين قرآتي مقالا ديني ميزان نخيني قرتي ولين دواء يودرا خغربوغ ميزانو خقمدي ميزانو خبونا ميزانو خاشنغوري ميزانو خمال ميزانو اوفيغا قال ويل للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون ويتنمر سفرة نقوتة واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون ويتنما سفرة نموني رسن ايو راغدي بيتو ايو غوتي جان غبارا ننقا بلغو غرتي انانيس واجوفا ربوس غوتي ويتنا ما سفرني مو الرسالين ما سفرن أي عقل هذا إذن أين تدبر القرآن وان قرآن نجو سلة الرحم رحمة خيسا متنفداجا قاتي الرحم يدو رحمة مرو يدو هذا أبا خيساني تلولا جا قرآن هذا أبا قرتي متاجا باتو خابا الرفسو هذا الرفسو يدو قرآن مو بر قرآن ما بيخابرني ودو قرآن بيخو بر واللساني قرآن بيخا أبو كانوا من جينا مي قوميتين كانوا من جينا ركو قدونو تركاقا متن قرآن بيخا بر قرآن بيخا نمني قن تفسير بيخا قرتي قدوبتي إسا تفسير بيخو قرتي تفسيره بيخو إسا تدلقوا قرتي قال نما لفظي قرأي قرتي كجايبات تولي شوفا قرتي قرآن بيخا لفظي قرآن بيخا جين يو سلا برغا دين نما بيخا برغا ماري سيقال أكسي براغل نمني برا تكبر توحيدا سنبيخو قرآنا سنبيخو
بك قرانا فيكشينا ساتي مالي بك قرانا كتاب سياسات دبسا بك قرانا بكتاب جالالات دبسا قال بك قرانا كتاب غرتي غوسات دبسا بك قرانا كتاب عادات دبسا قال قرانا هم بيو خاصة قومي تي ركون جركاغم يا قومي قال أكنا دوبا غرتي برمارني واللي سافر قرآن करे बरब्बान قرآن कराए से लफ्जी कुरान करे जी लफ्जी सरी दे लफ्जी थी दे लफ्जी करे वजी लफ्जी कुरान करे वजी सनु और का होते सनु कुरान नी गाफा अतिवाम बिराए गलते होते अबदन कुरान नी उन्ने नमा खैसा वल्ले fi कुरान नी बिकतकांतान सिगले वल्ले fi कुरान नी बिकतकांतान إن كان يا ربي بكتك أبدا إنجو أما ولد بكبوا أما قرانا بكبوا أسيغرتي ماري فارسا خام فارسا دوبرتي فارسا قرانا كريج قراني بخسلات الميجو باني رجل إنجينا كس إذا نرجعوا إلى كتاب الله كما كتاب ربي ديبيا صلاة وديفتين الله أنت مشرك كافر سيقاله كسي يرثي تنافو قرتي كسي إن شاء الله يا رب يولد ديبنا يا رب يجمع صدق سجنتات إن يتقرتي تفسيرات إني ديبنا بارك الله فيكم إن شاء الله ربنا جاء ولين واديبسو خاغورا الكريدي فالكن غاري ورغنا واتيف غنوا غاري سنيفاتو إن شاء الله بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.